أعلنت مجموعة توتال النفطية الفرنسية العملاقة مصرع رئيس مجلس إدارتها كريستوف ديمارجوري إثر تحطم طائرته بعد اصطدامها بجرافة ثلوج بالمطار أثناء إقلاعها من مطار فانكوفو قرب موسكو ليلة الاثنين، وكان ذلك في حادث أسفر عن سقوط 5 قتلى من بينهم 3 من أفراد طاقم الطائرة الخاصة من طراز داسو فالكون التجارية. وكان كريستوف ديمارجوري عائدا من اجتماع للحكومة الروسية عن الاستثمار الأجنبي في غوركي بالقرب من موسكو، ويقع مطار فانكوفو الذي يعد أحد المطارات الدولية 3 في العاصمة الروسية جنوب غرب موسكو، وفيه مدرج خاص لرحلات الطائرات الخاصة.